يسرقني من حالي. حبيتيني؟ كثير. ميرسي طنط. هول اللي بياخذوا مطرح الله ما بحبهم ابدا. بتلوج الدنيا وبتشمس الدنيا. هيدا حكي. هيدا ختام موسم. ماني ماني بالحلقة الأخيرة لهالموسم. ما أنا مجوزة مغدين. الليلة بعد الأخبار على MTV. إذا real followers ما بحب حدا يكون عنده أكثر مني أكيد.